من احسن سيرو اللي غادي نصايبوه غير في الدار واللي ساهل ماهل، فقط بمعلقه واحده اللي غادي ناخذوها في كل وجبه، اللي هي علاج طبيعي فعال للكحة والسعال والآلام الصدر والضيق التنفس والنزلات البرد والطلع، طرد البلغم الصغار والكبار، اللي هي غادي تهنيكم من الزكام والسعال والسلايا الأنف، ويقوي المناعة ويخلص من الزكام بالخصوص في الوقيته ديال البرد، فقط بمكون واحد اللي الحمد لله كانوا كيستعملوها جدودنا وكانت كتعطي واحد النتيجة، ومازال باقيين كنستعملوها وماشي أول مرة. السلام عليكم الحباب، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير يا ربي. كما كتشوفوا هنا في الصوره غادي نستعملوا غير اللفت اللي هو مكون واحد وبسيط، والحمد لله موجود عندنا في كل بيت، اللي ما كانوش كيستغنوا عليه جدودنا، اللي كان هذا هو السيرو الوحيد اللي كيستعملوه في الوقيته ديال البرد، سواء الرضع ولا الوليدات الصغار ولا الكبار، اللي كان هذا هو السيرو الوحيد. هنا غادي نستعملوا اللفت الابيض، هذا المكور ولا اللفت داك الطويل، المهم راه عندهم نفس الفعاليه، غير ما يكونش اللفت الاحمر. كما كنعرفوا على اللفت الابيض راه كيحسن قدره الجهاز المناعه على مقاومه الامراض، سيرتو في الوقيته ديال الشتاء، كيعاون على الزكام والسعال والسيل الانف. هنا غادي ناخذوا الكميه اللي عندنا، هو من الاحسن ناخذوا 3 ولا 4 باش يعطينا واحد الكميه كثيره ديال السيرو، يعني قد ما حكيتي 3 ولا 4 ديال اللفت راه كيكون احسن. هنا غادي ناخذوا اللفت وغادي نقيوه، المهم عاد تكونوا ديجا غسلتوه كما انا راه ديجا غاسلاه، تكونوا نقيتوه، ومن بعد هنا كما خدينا اللفت كتير قد ما حكيناه راه غادي يعطينا واحد الكميه كثيره ديال واحد السيرو اللي غادي نستعملوه النهار كامل والليل كامل. هنا غادي ناخذوا واحد الكميه اللي كثيره ونحكوها بالحكاكه، هاد الجهه الرقيقه اللي حكيناه بالغليظه ما كيعطيناش واحد الكميه كبيره ديال السيرو. هنا غادي ناخذوا هاد الجهه ونحكوه. هنا من بعد ما حكيناه بهذه الحكاكه الرقيقه كما كتشوفوا، الا حكيتوه بالحكاكه الرقيقه راه يعطيكم واحد السيرو اللي كثير، اما الحكاكه الغليظه راه ما كتعطيكمش. هنا عطانا واحد الكميه اللي كثيره اللي كافيه ان نستعملوه بالليل وبالنهار. ومن بعد ما حكيناه غادي ناخذوا واحد صوبيره ولا شي حاجه اللي غادي تكون عندها الغلاقه ديالها باش كتسد، يعني غناخذوا هذه بحال هكا وننزلوه فيها. انا هاد الوصفه راها جربتها قبل، راها ديجا خدامه بها، كنت صايبتها لولاد اختي وقلت علاش لا اللي ما نجربهاش معاكم. هي راه معروفه في كل بيت هاد الوصفه الحمد لله، اللي كيستعملوها جدودنا، كان هذا هو السر الوحيد اللي ما كيستغنوش عليه في كل بيت. هنا كننزلو النص وكنزيدو عليه السنيده كما كتشوفوا هنا في الصوره، السنيده العاديه اللي كنخدموا بها. غادي ناخذوا، الا كانت عندنا هاد الكميه غادي نديرو فيها 4 المعالق هاد الصغار، يعني ما يعادل 2 معالق كبار. يعني هاد السنيده هي اللي كتعاون على داك السيرو، كتحيد ديك المروره من هاد اللفت. هنا نكتفيو بهاد القدر ونشدو هاد اللفت، غنغطيوه بحال هكا، غنغطيوه يعني نرجعو فوق من هذيك السنيده، نرجعو فوق منها داك اللفت اللي محكوك، ونسدو عليها بداك الغطاء اللي حنا درنا في ديك الصوبيره، ونخليوها 3 سوايع ولا 4 سوايع في شي بلاكار، المهم اي بلاصه اللي ما فيهاش الحراره نخليوه فيها حتى
يعطينا داك اللفت، يعطينا داك السيرو. هنا كما قلت لكم راه سبقت ووجدتها، هذه هي الوصفه، هذه هي اللي يلاه درناها باقا ما نزلاتش، وهذه اللي وجدتها دابا تقريبا واحد 4 سوايع ها هي نزلات وعطاتنا داك السيرو ديالها. هنا غادي ناخذوا داك اللفت اللي صايبناه مع السنيده، وغناخذوا شي صفاي. نتمنى تكون الصوره واضحه لان التليفون اللي كنصور به ناقص في التصوير بزاف. هنا كما كتشوفوا وكتنزلي بحال هكا حتى كتحصلي على داك السيرو، كتعصريه مزيان ولا كتخليه غير كيتسقطر غير بوحدو. هنا كما كتشوفوا هنا في الصوره اللون راه مغير، يعني كيعطيكم واحد السيرو اللي ابيض. هاد السيرو كتاخدوه لا بالنسبه الرضع ولا بالنسبه للوليدات اللي كبار ولا بالنسبه للكبار ولا الصغار. هاد الوصفه راه صالحه لكل شيء، ماشي بالضروره ان الانسان يكون كبير كيقول لك لا ما غاديش نستعمل هاد الوصفه. لا، الرضع، الوليدات اللي باقين مازال صغار، الكبار، هاد الوصفه راها روعه وراها معروفه في كل بيت. راه ماشي انا اول وحده ربما غادي نشاركها معكم، اللي هي معروفه في كل بيت. اللي جدودنا الحمد لله هذا هو السيرو الوحيد اللي كانوا ما كيستغناوش عليه. هنا هاد الوصفه غادي تاخدي اي كاس ولا اي شي حاجه بالغطا ديالها، وغتبقاي كل ساعه بالنسبه للكبار ولا الصغار وبالخصوص لوليدات الرضع، يعني كل ساعه كتعطيهم معلقه، كل ساعه كتعطيهم معلقه. كدوز ساعه من بعد تاني كتعطيهم ديك المعلقه، وغادي تشوفوا داك البرد وداك السليان ديال الانف وكل شيء غادي يخرج من هذا اللي كيخرج من الصدر. وكما كنعرفوا راه هاد الوصفه راه سبقت وقلتها راه علاج طبيعي وفعال للكحه والسعال والالام والصدر والضيق التنفس والنزلات البرد والطرد، ديك التنخيمه حاشاكم من الصدر، يعني كل شيء فقط بهاد السيرو هذا اللي كنستعملوه كل ساعه. نعاود نقول الطريقه: كتاخدي كل معلقه في كل ساعه، معلقه في كل ساعه كتاخديها، وغادي تشوفوا داك البرد كامل غادي يخرج من هاد السيرو هذا اللي هو ساهل واللي معروف عندنا الحمد لله في كل بيت. سيرتو الوقيته ديال نهار الجمعه راه ما كنستغناوش على اللفت، وهاد اللفت راه الفوائد ديالو غزاله اللي كيعاون في قدره الجهاز المناعه وعلى مقاومه الامراض بالخصوص في هاد الوقيته ديال البرد، وكيخلص من الزكام والسلايا الانف وكيقوي المناعه. ونتمنى ان شاء الله ما تنسونيش من الجيم والبارطاج، ونتمنى ان شاء الله بكم وبالحب ديالكم ان شاء الله هاد القناه تزيد تكبر بالحب ديالكم والتشجيعات ديالكم يا ربي.